راه باقي لنا قد ما نديرو طابليه، نديرو حزام ونزيدو الطابليه. عطيني الثالثة. ركزوا مليح بناتي. نعاودو شنو قلنا؟ وحده تعاود لي شنو درت؟ غير وحده ما تهضروش كاع. هيا خلوا 1 سنتيمتر ونقصو. وعلاش؟ على ما نديروش بزاف باش ما نديروش كتان بزاف، خاطر غادي تكونوا متركزين مع هاد الهضرة، فهمتوا؟ علاه نقول لك الجلد تبقاي تفصلي فيه وتسقمي باه تخرجي ال patron تاعك. شحال بقانا كتان؟ بقانا دوك حنا غادي نقلعو الحزام. دوك نقول لكم الحزام كي غادي ينقلع، والاخرى تبقى لكم طابليه بالجيب وتموديفيوها كما تبغيو في الميطره. شوفوا الميطره بصح كون درنا direct ال patron هاك ضيعوا. صح شو عندي هنا normalement.